السلام البنات، واش راكم؟ ça va لاباس؟ نتمنى تكونوا كامل بخير وبصحه جيدة. مرحبا بكم في القناة. اليوم جبت لكم وصفه اللحم محمر في la cocotte، طيب زبدة زبدة وبنين عسل. شوفوا كيف ما معسل يهبل، وكنت رافقت معاه شوية تاع la purée. اروحوا تشوفوا كيفية التحضير. هنا البنات عندي طرفه تاع لحم يكونوا هبره كرومه ولا تاع الفخد، وعندي بصل وشوية طماطم وثوم. انا la cocotte تاعي كنت دهنتها بالزبده، ونحطها فوق النار ونحط عليها البصل والثوم والطماطم تاعي. البنات ننصحكم كتروا البصل على قد ما تقدروا. البصل بعد ما يدوب راح يخرج الماء تاعو، وتحطي الطرفه تاعك تاع اللحم وما تحطي ولا قطرة تاع الماء باه يديرلك البصل هذاك jus هو والطماطم. هنا البنات حطيتهم وحطيت معها ملح وفلفل كحل وراس الحانوت، ونحط الطرفه تاعي تاع اللحم ونخليها تتقلى شوية باه يتبكبك كلش مع بعضها ويدخل les épices في اللحم. هنا شوفوا البنات كنت قليتها bien خلاص، نفلع عليها كوكوت وندير النار قليله خلاص، ونروح للبطاطا تاعي اللي كنت غسلتها وقطعتها قطعه صغيرة، وحطيت مغرف ملح في الماء وحطيتها تغلي ونخليها تطيب. هنا البنات بعد ما طابت البطاطا تاعنا صفيتها، حطيتها في البحث تاع ال bol تاع ال pétrin وراح نباطاها. لهنا خواتاتي راح ننصحكم اللي عنده batteur يديرها بال batteur، واللي ما عندوش يدير كما انا بال pétrin، بال fouet تاع ال pétrin. ما ديروهاش بال bras mixeur، راهي جاك مع معلكه وما تجيش مليحة خلاص. انا كنت حطيت مغرف تاع الزبدة وحطيت شوية حليب، وراح نزيد في ال vitesse وراح نخليها تباطا مليح باه تجيني pommade كريميه خفيفة خلاص. شوفوا البنات هنا كملت معايا la purée تاعي، جاتني خفيفة ريشه. وروح البرمة تاعي هنا شوفوا كيف ما طابت معايا الزبدة معسل يهبل. شوفوا البنات راح نروح نحط معاكم صحن التقديم، نحط la purée تاعي. صراحة البنات أنا اللحم المحمر في la cocotte نحب نرافقو ديما ب la purée. صح كاين اللي يديروا بالبطاطا مقلية، وكاين اللي يديروا بالخضرة مفورة، وكاين اللي يديروا aussi بالروز. أنا تبان لي تجيني ثقيلة، جربتهم وكله جاتني ثقيلة، غير la purée اللي جاتني خفيفة معاه. شوفوا البنات لهنا كنت زينت صح la purée تاعي بالفرشيطة باه كي نحط jus من الفوق تجيني شوية مزينة. شوفوا كيف ما خاطر البصل داب وبنين خلاص، وقد كي تحطيه من الفوق تجيك la sauce تاعك كيما نقولوا ب la purée هذيك تجيك بنه مش normale، la purée ما تجيكش شايحه. شوفوا اللحم البنات كيف العظم تنحى مني بسهولة، طاب معايا زبدة و même temps حاكم روحو مش هذاك المهري خلاه. هاو اللحم الاخرى بنات كيف ما طاب. شوفي la sauce تاعو كيما معسله، كل خطره تحطي فوق la purée توكلي. درت صحين سلاطه ودرت شوية dessert، وديما مع حمود بوعلام وشوية سيليكتو، ونقول لكم شهية طيبة وشهيتكم في الجنة البنات. وما تنساوش تشتركوا في القناة وديروا لي j'aime و commentaire مليح كيفكم، ومع السلامة في وصفه جديدة، كل يوم وصفات مع ام امير.